استشعر سكان حي تيتانيك ليلة أمس حركة غير عادية لعمارتهم بحدود منتصف الليل، ما دفع بهم إلى مغادرتها خوفا على حياة عائلتهم. معكم الجيران هذو تاع الحي 50 سكن. البارح 12 قل ربع راه صرا عندنا واحد المشكل هنا في ال bâtiment. كاين deux blocs، bloc راح هاك و bloc راح هاك. ما عرفنا زلزلة، ما عرفنا مشكلة ما والو. اتصلنا بالسلطات المعنية، كي جاو تاع l'OPJ قال لك لا، غير ال joint راه محلول وما عليه والو. حنا رانا خايفين، لازم يشوفوا كيف يديروا لنا. انا ماذا به السيد الوالي يجي يشوف الامر تاعنا. راه كاينه 20 عائلة هنايا، 20 عائلة هنا بايتين برا، والله الا بايتين برا، tellement اللي الناس خافت بزاف، بلعت كاع ديارها وهربت. انا نطلبوا من السلطات المعنية باش يشوفوا كيف يديروا لنا ويديروا لنا حل. اسمه حلوز منصور، ساكن بعمارة 50 سكن، عمارة 2 رقم 1 تيتانيك. حنا راه عندنا problème، مشكل تاع bâtiment. راه البارح صرا عندنا اهتزاز ولا مش عارف صارت، قاعد تسلقت، راهي مسلقه من فوق. علاش ما راك مصور. donc خرجنا، جاو pompiers، جاو la police، جاو شافوا كاع الواس. ما كي جا l'ingénieur حنا شغل طمنا. حنا جوارين كاع راهم خرجوا برا، كاين اللي ما باتوش هنا. حنا رانا risquينا وبتنا هنا، ما عندناش وين نروحوا. لا، جا l'ingénieur من تاع l'OPJ، جا شغل طمنا فوق، جابنا ماش عارف يهدر صح، ما عرفناه شغل يسكت فينا. حنا قلنا هذا غير joint راه تحل ويترمم، غير يدرق ويقعد، بصح يقعد toujours يطرطق. قلنا joint ما يشدش. donc حنا ما حنا امناه، قلنا له نباتو normal في ديالنا. قالنا بات على رقبتي. حنا بتنا على رقبته، بصح حنا ما قلنا ترميم، حنا ما خصناش ترميم. حنا يجي يشوف يخرجونا، يخرج الوالي ولا يجيب حد تقنيين spécial في هذا ال domaine، يشوفوا الوضعية كي راهي صاريه، les risques، يشوفوا لنا حل. احنا هذا ال bâtiment كي سكناهم، سلام، كي سكناهم في 2002، هذا العمارات هذو زوج كانوا annulés. شكيت انا كانوا annulés. وحنايا كي جات هذيك تاع ال révision هذيك تاع الاسكان هذيك تاع social sinistrés، جابونا هنايا دمرونا في ال bâtiment هذو. شو سكتونا ال bâtiment هذو ما فيهم cheminée. تدخل للدار cheminée ما كاش، cheminéeات ما كاش، تدخل للدار كلش الغاز. نهار دخلنا الغاز حنا دخلناه، الماء حنا دخلناه بدراهمنا تلامذنا حنا دخلناه، معاونا شوية من سوناغا شوية من عندنا. ودروك بقات عندهم هما، يجوا يشوفوا لنا حل. مطالب سكان العمارة تمثلت في تدخل السلطات الولائية لمعاينة موقع العمارة وفتح دراسة جادة حول صلاحيتها. شوف، حنا البارح طردقت علينا ال bâtiment وتقسمت على زوج، ورانا خايفين. رانا البارح هربنا كاع من ديارنا، كل واحد وين راح. ماذا بكم ديروا لنا حل هذا المشكلة هذه. وجات l'OPJ البارح وجات ال pompiers، بصح قال لك ما كان والو. بصح ما حنا رانا خايفين، رانا خايفين على ارواحنا. كان اللي عنده ذراري، كان اللي كل واحد راه خايف على راسه. ماذا بكم ديروا لنا حل. هذا ال bâtiment من اللي سكناها راهي ماهيش مبنية على الصح، مش مبنية على الصح. الماء يسيل فيها في الحشك، في الطواليت، في الدوش، في الحيطان، l'humidité فيها، تيوات كاع مطردقين في الطواليت. ماذا بكم، ماذا بكم، ماذا بكم ديروا لنا حل. حنا ما ماناش رانا خايفين بزاف، رانا خايفين. مبنية على الماء، واه، ورانا خايفين خويا. شقدنا دروك هاربين، شقدنا هاربين من ديارنا دروك، كل يوم نباتوا في دار. شقدنا ديروا لنا حل، ديروا لنا حل دروك. كيفاه نطلبوا من الوالي ومن من الشيف دايرة ولا مانيش عارفه شكون يديروا لنا حل هذه المشكلة هذه. donc نقعدوا ايه هاربين من ديارنا. لتبقى العائلات تعيش حالة من الخوف أمام هذا الوضع.